بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له، وفي هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. نسأل الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن سورة الناس، آخر سورة في القرآن وأعظم سور القرآن، وكل القرآن عظيم مبارك. سبق الحديث عن سورة الفلق، ذكرنا فضائل المعوذات، منها أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يستشفي بالمعوذتين من المرض، إذا مرض يقرأها، وهي أيضا شفاء من السحر شر النفاثات في العقد، وأيضا شفاء من الحسد. الحسد يجي على درجتين: حسد غبطة، ترى نعمة على أخيك المسلم وتتمنى إن معك نعمة مثلها، هذا يطلق عليه حسد، وهو في الحقيقة ليس حسد. الحسد هو تمني زوال النعمة عن الغير، حتى وصل الحال ببعض الناس إن يتمنى زوال النعمة عن أخيه ولو لم تصل له، الممنى تزول عنه، وهذا درجة خطيرة، نسأل الله العظيم العافية. ليش؟ الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. شوف كيف هذا المثال البليغ من النبي صلى الله عليه وسلم في وصف خطورة الحسد، وهو الشفاء من الحسد. إذن السورة المعوذتين فيها 5 شرور، استعاذة من 5 شرور. أول شر الشر العام، تستعيذ بالله من كل شر خلقها الله. أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر كل شيء خلقها الله فيه شر. أيضا ثم خص 3 بعد الشر العام، خص الليل وشروره، شر الغاسق إذا وقب، الليل إذا أظلم تنضوي تحت شرور كثيرة: السرقان وظلمة الليل والرياح والهوام وقل ما شئت من الشرور. فالليل إذا أظلم، يعني قال: احبسوا أبناءكم عند فحمة المغرب فإنه وقت انتشار الشياطين. وبعدها الشر الثاني في الشر بعد الشر العام، شر الليل، استعاذ بالله من شرور الليل، ثم الاستعاذة من شر السواحر، السحر وخطورته وأثره، يمرض يقتل يفرق بين المرء وزوجه. ثم جاء الشر الثالث وهو يعتبر الرابع، شر الحاسد. إذن الشر العام شرور الليل، شرور السحر، شرور الحسد، هذه 4. جاء الشر الخامس وهو أخطر واحد في ال5، اللي هو الشيطان، وأفرد بصورة كاملة لأنه مصدر الشرور كلها. ومشكلة الشيطان إن عداوتنا معه عداوة دينية ليست دنيوية. ما هو في الحديث قال: اللهم اجعل لنا، هب لنا من اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. هب لنا يقين تهون علينا مصائب الدنيا، لأنه لابد. لكن الدين قال: اللهم لا تجعل مصيبتنا في إيش؟ في ديننا. فالشيطان عداوته دينية. ابن الجزري عليه رحمة الله، صاحب الجزرية في نظم التجويد، قال: وشيطاننا المغوي اللي هو إبليس فاستعذ بالله واعتصم، ما له حل إلا الاستعاذة والاستعانة بالله. وأما شيطانك الإنسي فداري وداده، شياطين البشر أحسن حل في دفع شرهم إنك تداري وداده، إنك تدفع بالتي أحسن، دي في سورة فصلت: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة. أحسن شيء إنك ما تواجهه وما تظهر له، وإنك لا تجاريه، وإنك تدفع شره بالتي أحسن. هذا من شيطان الإنس. لكن لما وصل إلى شيطان الجن
قال وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله فإن ما له حل إلا تستعين بالله. وضربوا على ذلك مثال، مثل الإنسان الذي يذهب إلى منطقة فيها بدو وعندهم كلاب، إذا جلست تتهاوش مع الكلاب هذه يطول المعركة، لكن استعين بصاحب البيت كلمة واحدة تروح. فأنت استعين بالله على الشيطان، استعين بالله على دفع الشيطان، وهو خطير يسعى في غوايتك ليل نهار. لعلمك هذا الشيطان الخبيث هو سبحان الله والكرم من أشد الأعداء، ويشم قلب ابن آدم، يشمه ويعرف المعصية نقطة ضعفه، لأنه كما ذكر بعض المشايخ يقول إنه يدرس قلب ابن آدم، يدرسه ويجرب معه المعاصي، يجرب معه المعاصي معصية إلى أن يعرف نقطة ضعفه. وكل واحد من البشر عنده ميل إلى معصية، عنده ميل إلى معصية، ادخل عليه من المعصية هذه وهو معك. ومن هنا أيها الكرام، قبل ما ندخل في السورة، عداوة الشيطان إبليس أشد الأعداء، خطورة تكمن في 4. أولاً عداوة قديمة معنا، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكنه وذريته، يقول لآدم. يسعى لعلمكم ما ينجو من 1000 إلا واحد من البشر، من 1000 واحد ينجو. شوف الآن عدد البشر على وجه الأرض 7 مليار، 6 كفار، 6 كفار ومليار مسلم. والمليار المسلم شوف كم فيهم ناس ما بيصلون، كم، ولا يصومون ولا يصومون. ولهذا قليل من عبادي ايش؟ الشكور. فعداوتنا مع الشيطان قديمة، هذه واحدة خطورته. الثانية عداوته معنا عداوة دينية، ما هي دنيوية، عداوة دينية، يحرص كل الحرص على غواية البشر. وذكر منهجه، طريقته في الغواية في سورة الأعراف، قال ولآتينهم من بين أيديهم، يعني في الآخرة، اللي بين أيدينا أمامنا الآخرة يشككنا فيها، ما فيه قيامة، ما فيه جنة، ما فيه نار، ما فيه عذاب قبر. وقل ما شئت الآن، كم من البشر يا جماعة يعتقد ما فيه إيش؟ ما فيه قيامة، كم، أعداد كبيرة جدا. واللي يعتقدون إن فيه قيامة إيمانه ضعيف، تصرفاته أفعاله تقول إنه لا يؤمن بيوم الحساب. والله يا جماعة سبحان الله، إذا ضعف الإيمان باليوم الآخر يهلك الإنسان. شوفوا في سورة الملك، ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أول ما افتتح السورة قال خلق الموت والحياة، وقدم الموت على الحياة من أجل إن اللي يكثر من الموت يحمل على حسن العمل. اللي يكثر من ذكر الموت هذا الإكثار يحمل على حسن العمل. ومن هنا الشيطان معنا، هو يشككنا في الآخرة، من بين أيديهم ومن خلفهم يرغبنا في الدنيا. يسعى الإنسان ليل نهار في تحصيل هذه الدنيا، وهو ترى ما في مشكلة أن الإنسان يحصلها، الإسلام دين ودنيا، لكن المشكلة إنك لما تنسى الآخرة وتقبل على بكل إمكانياتك كلها للدنيا، وفي النهاية تتركها تضيع. ومن خلفهم، من أمامهم، من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم، يجيك عن طريق اليمين، عن طريق الحسنات. ما تسلك طريق طاعة ليثبتك، ولا تسلك طريق معصية عن شمائلهم. أيمانهم الحسنات، شمائلهم السيئات، اللي يشجعك عليها ويزينها لك. الخير يثبتك والشر يشجعك. هذا منهج الشيطان اللي هو
عداوته معنا عداوة دينية. الثالثة يرانا وما نراه. كيف تقاتله؟ كيف تستدفع شر هذا العدو؟ هذا عدو خطير والله يا جماعة. الإنسان اللي يموت اللي يفوته شيء من أمور دنياه أمرها هين الدنيا، لكن إذا خسرت دينك خسرت كل شيء. إذا خسر الإنسان الدين خسر كل شيء، ولو حاز على الدنيا بحذافيرها. ولذلك هو يرانا وإحنا ما نراه. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. الرابعة يحضر شأننا كله، معنا في كل موطن وفي كل، يحضر شأنك كله من حيث ما كنت، إن كنت نايم، إن كنت في يقظة، إن كنت في أي حال هو معك، يجري منك مجرى الدم، وعدو وأشد الناس عداوة لك، ويحرص على غواتك. حتى إن البعض يا جماعة يجلس وراء 20 سنة 30 سنة 50 سنة وما يظفر به إلا بعد سنين طويلة بغوايته. ما تشوف بعض الناس يا أخوان كان يشار إليه بالبنان في الخير وتكر قد أنتكس ترك لك الصلاة. والله يا جماعة إني أذكر إن في واحد يقول والله يا جماعة كنت حافظ على الصلوات ما تفوتني صلاة، والآن أصبحت أجمع الصلوات. قد يجمع الصلوات ما عدا كان فين؟ كان حريص على النوافل قبل الفرائض، وأصبح الآن قد هو يضيع الفرائض. وصل به الحال. وهذا الشيطان مع الإنسان بهذا الحال. قل أعوذ برب الناس، استعاذة بثلاث صفات: بالربوبية وبالملك وبالألوهية. تستعيذ بثلاث صفات. لا يسمى الرب ربا إلا إذا كان قادر، رب كل شيء، رب العوالم كلها، خالقها ومحييها ومميتها وكتب مصابها وأرزاقها ومدبر شؤونها، هو الرب. فتستعيذ برب كل شيء، وهو الرب الحقيقي. وأيضا هو الملك. ملك الناس ملك مجازي، لكن ملك الله ملك حقيقي. ولهذا كل صباح نقول كلنا صغيرنا وكبيرنا حتى لو ما تقوله أصبحنا وأصبح الملك لله. فالملك الحقيقي هو لله سبحانه وتعالى، لأنه ملك دائم ومستمر وباقي. وملك البشر سواء كان مالك ولا ملك، مالك وعنده أملاك ولا ملك من ملوك الدنيا. فالله يقول في سورة آل عمران: قل اللهم مالك الملك. هو اللي يملك الملك، يؤتيه من يشاء وينزعه ممن يشاء، يعطيه من يشاء وينزعه ممن يشاء. فالملك بيده سبحانه وتعالى، وهو الملك الحقيقي، لأن ملكه باقي ودائم ومستمر في الدنيا. لكن بالبشر يعطيه 20 سنة 30 سنة وبعدها يرحل، يترك ملكه كله. بينما تملك كل شيء، تخرج من البيت عند الموت ما معك شيء. ولقد جئتمونا فرادا. بعدها أيها الكرام الألوهية. الإله الحق هو الله، وما سواه باطل. هو إله الناس جميعا. وسبحان الله في الثلاث: رب الناس، ملك الناس، إله الناس، مع أنه رب كل شيء ومليكه وإلهه. لكن خص الناس، خصهم لأنهم المستعيذين. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. رب الناس كلهم وملكهم كلهم وإلههم جميعا. وجاء المستعاذ منه اللي هو الوسواس الشيطان. ما قال الشيطان لأن ذكر كيده. كل ما يملك الشيطان وسلطانه هو في الوسوسة فقط. والناس ينقسمون أمام الوسوسة إلى قسمين: تقي وفاجر. فالتقي إذا وسوس له الشيطان قال معاذ الله، والفاجر إذا وسوس له الشيطان ودعاه إلى المعصية استجاب له.
استجاب له. ولهذا قال لأصحابه في النار: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. ما لي عليكم سلطان، لا أخذتكم بالقوة، كل ما في الأمر إني دعوتكم فاستجبتم، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. لأن كان من داخل الإنسان استجابة لما دعاه للزنا، للحرام، لأكل الحرام، شرب الحرام، نظر الحرام، حصل هناك استجابة. لكن المؤمن التقي يقول معاذ الله، ما يستجيب. إذن وصف الشيطان بوصفين: الوسواس هذا الكيد، والخناس هذا الضعف، ضعيف. مجرد ما تذكر الله يخنس يعني يبتعد، يروح منك. مجرد ما تذكر الله ما في حل، والله لا يجي لا بسلاح ولا بعصا ولا بضرب ولا شيء. مجرد ما تستعيذ بالله منه تذكر الله. الذكر قد يكون باللسان وقد يكون بالقلب. يوسف عليه السلام لما قالت المرأة هيت لك، ما قال بلسانك، قال معاذ الله. هذا من القلب، ترى امتناع. فالإنسان يراقب الله، هذا ذكر. فأنت إذا ذكرت الله ابتعد منك الشيطان، اتقيت الله سبحانه وتعالى ابتعد منك. هو خناس، يخنس. ولذلك طرق غواية الشيطان، ونختم به الحديث. بالنسبة للوسوسة، طرق في إضلال العباد ووسوسته 7. أولها يحرص على أن الإنسان يكفر بالله. رجل كنا لما لقيت سورة الناس في أحد المساجد قال إنه اتصل عليه قبل أيام، يعني ما هو قبل سنين، قبل أيام. قال اتصل علي واحد من أحد بلاد الكفار، كنت أعرفه قبل 30 ولا 40 سنة. اتصل علي الساعة 2 ليلا: السلام عليكم، حياك الله. قال: أنا أدعوك إلى عبادة الشيطان الأسود. قال: والله لا أسود ولا أبيض، أدعوك إلى عبادة الشيطان. قال: إلا أنا أدعوك إلى عبادة الرحمن وخليك من الشيطان. ولذلك أيها الكرام، أول خط يسعى به الشيطان الكفر. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. أي إنسان يهرب من عبادة الله يبتليه الله برق النفس والشيطان، بعبادة الشيطان، عبادة النفس. يا يعبد هواه يا يعبد الشيطان، وفيه ناس على هذا الحال. الدرجة الثانية البدعة، فرق ضالة. وكيف دخل عليهم الشيطان؟ طبعا يا جماعة، العبادة حتى تكون عبادة لابد تكون صواب، موافقة للسنة. تحط رجلك على أثر الرسول، رجل برجل، أثر بأثر، ما فيه اجتهاد. دخلوا الطبول، والله الطبول في المسجد والمزامير والذي، ويغنون ويذكرون: يا عباد الله اتقوا الله في أنفسكم. قالوا هذا ذكر. البدعة: هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. سواء كانوا الكفار سواء كانوا المبتدعة، الفرق الضالة المنحرفة اللي خرجت عن منهج محمد عليه الصلاة والسلام. نبينا محمد دخل المزامير والطبول في المساجد، في بيت الله، يرقصون ويلعبون. هذه الدرجة الثانية. وهذه المشكلة يا جماعة، اللي يدخل في البدعة ما يتوب منها، لأنه يحسب إنه على خير وهو على شر. الدرجة الثالثة الكبائر. شوف الشيطان يا جماعة يقول: أيس الشيطان أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن رضي بإيش؟ بالتحريش بينهم، قطيعة الأرحام، سوء الجوار، أكل أموال الأيتام، الذهاب للسحرة، قول الزور، عقوق الوالدين. بعض الناس يصلي ويعتمر وعاق والدين.
ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قال الإشراك بالله، ثم عقوق الوالدين، ثم ذكر شهادة الزور. هو بعض الناس يا أخوان عنده خير، لكن عنده كبيرة من كبائر الذنوب، هذا يدخل الشيطان، بعدها يدخل كل المعاصي. من أخطر طرق الشيطان إشغال الناس بالمباحات. أول شيء يشغلك بالفاضل عن المفضول. إذا كان في عمل فاضل وفيه مفضول، يحاول ينقلك من الأفضل إلى الأقل، ما طعته يدخلك في الفضول والمباحات. هذا الخامس، يدخلك في الفضول والمباحات، كثرة الأكل، كثرة الشرب، كثرة المخالطة، المجالسة والنوم. هذه ترى بس لا تعصى ولا تشرك ولا تكفر ولا شيء، يضيع عليك وقتك 7 ساعات، ساعتين وانت نازل تهامه في الطريق، ساعتين وساعتين تطبخ وساعتين وانت راجع، إلى أنت في 7 ساعات بس لا تعصى ولا شيء، بس يضيع عليك وقتك. وخلك، لا نقول الإنسان يحبس نفسه ما يطلع من الباب، لكن خل الواحد يا جماعة خله يجلس كل يوم 7 ساعات، كل يوم 7 ساعات، والفراش والجماعة والطلعة ولا 7 ساعات ضياع أوقات، تضييع الوقت. فيه ناس يا جماعة لعلمكم يختمون القرآن كل يوم جزء، وفي ناس ما يفتح القرآن ولا تسبيحة ولا صلاة نافلة ولا شيء، يضيعها الشيطان. ما هو شوف، يا أنك تكون غانم، يا أنك تكون خاسر عاصي، غانم الطائع والخاسر ذا والسالم النائم، ما لا له ولا عليه، لا مع حسنات ولا مع سيئات، لكن في النهاية إيش؟ يلتحق بالخاسر، لأنه ما يضيع وقته، يضيع عليه في المباحات، يضاع إشغاله في المباحات والروحة والجية والطلعة والنزلة، كل يوم في حديقة، كل يوم في كذا، كل طلعة نزلة، وكل يوم وبالساعات والقيل والقال والمزح والكلام، ويضيع وقته. شفتوا كيف شيطان آخر طريقة له ما وجد عليك طريق، لا كفر لا بدع لا كبائر لا معاصي، لا، إذا ما طعت في شيء من هذه الستة يدخل عليك في السابعة يؤذيك، سلط عليك شياطين الإنس، هذا متزمت، هذا دائم ضيع نفسه، شدد على نفسه، وليش كثرة الصلاة، يسرحهم عليك، يؤذونك، هذا الشيطان. آخر شيء كيف تنجو منه؟ خناس. ذكر ابن القيم 10 أسباب للسلامة والتحرز من الشيطان. أول شيء الاستعاذة منه، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس، الاستعاذة، هذا أول واحد. الحرز الثاني آية الكرسي، لا يزال عليك من الله حافظ إذا قرأتها. ثالثة سورة البقرة، أي بيت تقرأ فيه سورة البقرة ما يدخلها الشيطان 3 أيام. أيضا آخر آيتين في سورة البقرة اللي هي إيش؟ الأولى الاستعاذة، بعدين آية الكرسي، سورة البقرة، الآخر آيتين من سورة البقرة اللي هي من قرأها في ليلة كفتاه كل شر، والخامسة اللي هي قراءة سورة حاميم، سورة غافر، تسمى حاميم المؤمن، حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب. كان بعض العلماء يذكرها من السلف، يا غافر الذنب اغفر لي، يا قابل التوب اقبل توبتي، يا شديد العقاب اعف عني. هذه الآية حرز من الشيطان، أول آية في سورة غافر، إليه المصير. بعدها أيها الكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له 100 مرة. أفضل الأحراز كلها كثرة الذكر، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر،
قال وآمركم بذكر الله فإن مثل ذلك مثل رجل طلبها العدو فهرب منهم حتى دخل حصنا حصينا، فلا يتحصن الإنسان من الشيطان بشيء مثل ذكر الله. إذا تذكر الله يروح عنك الشيطان. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله. هم قالوها يا تشغل نفسك بالحق يا تشغلك بالباطل. بعدها الوضوء والصلاة، وآخر شيء ترك الفضول اللي ذكرته، فضول النوم، فضول الأكل، المخالطة، المجالسة، هذه الأمور تتركها. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم إن الله يحمانا من الشيطان. اللهم اعصمنا من الشيطان وأعذنا منه. اللهم اعصمنا من الشيطان وأعذنا منه. اللهم يا عالم الغيب والشهادة، يا فاطر السماوات والأرض، يا رب كل شيء ومليكه، نشهد أن لا إله إلا أنت، نعوذ بك من شر أنفسنا وشر سيئاتنا وشر ما صنعنا، نعوذ بك من شر الشيطان وشركه وشركه، نعوذ بك من شر الشيطان وشركه وشركه، ونعوذ بك أن نقترف على أنفسنا سوء أو نجره إلى مسلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.